مرت باباه على كل ربي حال، يماها ميته. معليش. بنتي راهي مع مرت باباها وخياتها في عين نعجه. وانا هاني هنا في تيجلابين بومرداس. شوفي، هو هذا هشام، ربي الشرع ربي حلل عليها اربعه، الله يسهل عليه. بصح شنو ما يحقرليش بنتي. شوف يا سي باباها، انا لحد الان راني ساكت وراني حامل كامل الناس ما يهضروا فيا وظالميني وداني عليا الباطل على وجه وليدي محمد وعلى وجهك انت، parce que الغلطة اللي دارتها بنتك ماشي لازم تبهدل بها انت. بصح مادام بناتك اللي لحقوا هذه خوتهم تطلق ولحقوها باش تجي انت لدارك وتحاوزها وتقولها الكوري ما نسكنكش فيه، parce que شفت les captures وزيد سمعت ال vocal. لو كان نزيد نسمعك تهضر كلمة واحده، شفت كلمة واحدة تخرج تهضر كلمة واحدة في live عليا، نحط ال vocal هذيك اللي خلاك تحاوز بنتك منذ حوالي شهرين ونص لحد الان مازال ما راهيش عندك في الدار، ونحط même les vocals تاع بنتك اللي تهضر وتقول انت بلي حاوزتها وجيت تصب عليها، parce que على بالك واش دارت. حاجة واحدة اخرى سي بابا، انا راني غير نبارطاجي في الامور تاع زواج تاع عرسي، حاجة تاع الفرح، حاجة القديمة c'est bon نحيتها انا من راسي كيما نقول، مانيش نتبع فيها، parce que علاه الحكم راهو خرج وانصفني الحكم هذاك، وانا السمانه الجاية راح نحطو وماذا بيا تحبس هنا. هاوليك الحكم فك الرابطة الزوجية والسبب تاع فك الرابطة الزوجية اللي يبين شكون هو الطرف الظالم واللي يبين بلي انا انسان عندي الحق اني تاخذ قرار تاع الطلاق هذايا وعاود زواجي وعندي الف حق، au contraire سكت وما هدرت حتى كلمه. ما نخلي الامور تبقى في الجهة القانونية تاعها بلا تبهدايل بلا ما نسمعوا بكم كامل الناس، وكل واحد يروح في طريقه. السلام عليكم.